انت عارف دخلني مكانك. حبايبي مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض نعصب يا حبايبي، مع بعض نعصب ونقول يا رب. حبايبي مع بعض نعصب ونقول يا رب يا رجاله. اسرع اسرع اسرع. يلا يا ماما ابعتي جوله. حبايبي نعصب، اعملي الخلطات يلا. حبايبي نعصب مع بعض. حبايبي 10 ضغطات من اول الجوله مع بعض. حبايبي مع بعض مع بعض مع بعض. لو خدت الجوله دي بنفس السكور انا مكاني. لو خدت الجوله دي بنفس السكور انا مكاني. لو خدت الجوله دي بنفس السكور انا مكاني. يلا حبايبي مع بعض. هفشخك يا اماني، هفشخك لو مسكتك. 700 ولا 1000 في اللايف مش عارفين يطلعوكي من الحمام يا مهانة. يا يسعدك، الله يعزك، كتر الف خيرك، ما تكلفش على نفسك، الله يرزقك، تسلم لي والله العظيم، شكرا، كتر الف خيرك. अभी नेट रुकने लग गया। اللي عندها جري، اللي عندها جري. حبايبي مع بعض، حبايبي مع بعض، يلا يلا كملي بقية الخلطات. بصي بقى، بصي لو كمالك سهر دلوقتي استحملك بالكلور. يلا انت مش هتعرف تخش على الدش. حبايبي مع بعض مع بعض. هي حاجه ضرب 3 2000 ناخد الجوله، 2000 ناخد الجوله. الفيلم اللي بيتعامل حد يقعد معايا حد يقعد معايا. ما عندكيش راجل يا ريت انت الذكر اللي عندك. حبايبي تربي مش هيشتري. حبايبي 2000 ناخد الجوله. 2000 سكولنا قوي. 2000 سكولنا. حبايبي نكبس نكبس نكبس. حبيبتي يا مخ تسلم لي قلوبي. حبايبي مع بعض مع بعض مع بعض. يا ما شاء الله، يسعد لي قلبك، يسعد لي قلبك، يسعد لي قلبك، يسعد لي قلبك. اللي عندها مدمر. بجد فين رجالتك؟ انت بجد فين رجالتك؟ انا عندي ال1000 للتجميل. عندك 1000، عندك 1000، عندك 1000 سايبين المدرسة كده بجد. اماني انت مستواك رخيص، مستواك رخيص صدقني مش حلو. اماني ليه؟ اماني مستواك رخيص قوي يا اماني. اماني انت مستواك رخيص قوي يا اماني. يا جماعه بجد ما شفتش واحده رخيصه لدرجه انها مرميه بقول لك كلور 10 كلور مش قادر يرمي لك ال10. لا انا مش عايزاهم والله، انا بس كل اللي عايزاه راجل يطلعك من الحمام. لا يبقى كل رجاله على دماغك ودماغ اللي عندك. عندك 1000 سايبينك مرميه كده زي الخدامه كده. حبايبي اسرع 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 تجميل. حبايبي مع بعض، حبايبي مع بعض، مع بعض مع بعض. ما عندهاش رقتنا يكسبها بقى. حد ستة بناخدها. حبايبي سكور 6 بناخدها. حد 6 بناخدها. حد يطلع معايا جوله. حد يطلع يقعد لهم ملك يطلع يجسوك الجوله. يا نهار ازرق على مش السبعة يا حبايبي. الجو. عارفه يا مالك اللي عندك ده ما بيرملكيش محبه عشان تبقي عارفه. امال ايه؟ العبي ده مستني حد يدخل يفشخ سكورات قدامه عشان يصرف كده ويرمي. ما بيرملكيش محبه يا بيبي. الصراط غير لما بيتم قدام الصراط. كده اول حكم، اول حكم هتجيبي لي الملح والشطه عليك وبعد كده تكملي حمى. التاني تبوسي ايدي وتقولي انا خدامه. تعالي اكيد على اشكالك العلب. الثالث هتجيبي الزيت والملح. لا الشامبو والديتول على وشك. يلا خدي سيبوها تغلي سيبوها. انا عايزاها تغلي عشان لو مسكتها انا مش هرحمها. انا لو مش عايزه احلف في الحمام، انا لو مسكتها مش هرحمها. خد هتلاقي ازازه خضرا كده بتاعت الديتول على حبايبي مع بعض، حبايبي مع بعض مع بعض، حبايبي مع بعض، حبايبي مع بعض. يلا يلا حبيبتي يلا. حبايبي مع بعض، حد يمسكها لي جوله مش هعملها جوله. اسرع حبايبي مع بعض. نكبل ركزي في الخطوه ايه؟ هتفضلي مرميه كده مش هتطلعي غير لما تكسبي. ركزي في حكمي. لا